الصراحة موضوع الحلقة دي غريب حبتين 3 4. قالك ان الدنيا ولعت بسبب تبعات كورونا والتضخم العالمي، وحط كمان حرب روسيا واوكرانيا، وضيف كمان ازدياد عدد السكان على المستوى العالمي، والناس مش لاقية تاكل. بالبلدي كده مفيش لحمة كفاية. فكروا كتير قوي جدا، قالك استنى، احنا جاتلنا فكرة نزرع لحمة. صاحب الفكرة الجهنمية دي واحد اسمه مارك بوست، الأستاذ بعلم وظائف الأعضاء الحويصلية في جامعة ماستريخت بهولندا، ومؤسس شركة موسى ميت، اللي قدر عام 2013 وبعد سنتين من المحاولات المخبرية والمعملية المكثفة إنه ينتج أول همبرجر أو أول برجر مخلق بالكامل في المعمل. والخبر وقتها من كتر ما كان عجيب عامة الناس أغلبهم ما صدقش. في اللي ما صدقش، وفي اللي اعتبره كذبة ابريل، وفي اللي اعتبره نكتة بايخة وقال لك يا عم ايه افلام الخيال العلمي دي. طب ممكن تفهمني ازاي بيحصل اللي بتقوله ده؟ تعال اقول لك. اللحم المعملي او المخبري او اللحم الصناعي المزروع ببساطة بنجيب وليكن بقرة او فرخة، شوف معاليك تحب تاكل ايه، وناخد من الحيوان ده مجموعة من الخلايا الجذعية. الخلايا الجذعية دي بيتم تغذيتها بمجموعة من المعادن والفيتامينات في ظروف كيميائية مظبوطة في المعمل، لحد ما تتحول الخلايا دي وتبدأ تشكل ما يسمى بالنسيج العضلي. دي القصة باختصار. طبعا الموضوع ده عمل دربكة وثورة علمية، والدنيا حرفيا اتقلبت. بدأت الشركات وبالأخص الشركات الناشئة إنها تتسابق في الحصول على هذه التكنولوجيا والاكتشاف أو الاختراع الثوري. ومش بس كده، دي بتحاول كمان تطوره وتوصل لمستويات أعلى. وقامت الشركات التالية اللي اسمها إيت جيستو ومنفس ميتس وموسى ميت بالمزيد من التطوير والبحث العلمي. وكانوا ال3 شركات دول بيسعوا سعيا حثيثا لاعتماد هذه التكنولوجيا اعتمادا دوليا. واستطاع بعض خبراء الهندسة في علم الأنسجة البيولوجية بجامعة باث البريطانية في السنة اللي فاتت إنتاج لحم مصنع معمليا مستخدمين خلايا الحيوانات من خلال زراعة خلايا خنزير مستزرعة في المختبر للحصول على أول لحم مجفف. انت متخيل؟ وطبعا اتقال ان الاختراع ده او الاكتشاف ده من اهم مزاياه انه هيوفر حاجات كتير. يعني هيوفر تكاليف ضخمة جدا في التربية بتاعت الحيوانات، والتربية دي شاملة ان في امصال وفي مضادات حيوية وفي عناية بيطرية كاملة هتتشال من على كاهل المزارعين واصحاب المصانع. يعني مفيش امصال، مفيش امراض، مفيش احزان، اقصد مفيش خسائر. ده غير طبعا اللي بيقولك مش هيبقى فيه فرة بقى، يقولك كده في فرة في الفراخ مرض انتشر او فيروس فموتهم، او الابقار او فكل ده مش هيبقى موجود وهينعدم تماما، وكله هياكل لحمه وعيش وسيبنا عيش. وبدات بعض الدول الاجنبيه بالفعل اعتماد هذه الفكره وانتاج اللحوم الصناعيه لاول مره، وكان اولهم سنغافوره، واللي وقتها طلبوا لحوم فراخ بكميات ضخمة. مش بس هنوفر الأمصال وهنمنع الأمراض وفيروسات، ده كمان قالك في مميزات تانية. يعني إن اللحم المخبري مفهوش أي نوع من أنواع الدهون، اللحمة بتطلع لك صافية خالص. يعني لو واحدة ست بيت راح تشتري لحمة، الجزار مش هيضحك عليها ويرميلها شوية دهون، لأن اللحمة اللي واصلة للجزار كلها لحمة حمرا مشفية. وطبعا لحم بدون دهون يعني لحم صحي اكثر، وكمان مش محقون بهرمونات عشان تزود انتاج اللحم يعني في الحيوان او تكبر الحيوان بدري او فده كمان التأثير الغير مباشر على المدى الطويل على صحة الانسان هيبقى مش موجود. يعني مفيش سموم، مفيش اي امراض سرطانية سواء على المدى القريب او البعيد. الشركات تسكت، قالك لا، عايزين نسوق اكتر للموضوع ده عشان دول كتير تعتمد الفكرة وبالتالي أرباح أكتر تجيلنا. قاموا عملوا إيه؟ دخلوا على سكة البيئة والتلوث البيئي دغري. قالك إن إنتاج 100 جرام فقط من اللحم البقري الطبيعي في المزارع يعادل حوالي 105 كيلو جرام من انبعاثات الغازات الدفيئة. وغيروا اسم بقى اللحوم المخبرية والمعملية وسموها اسم أجمل وتجاري أو تجاري أكتر، وقال لك دي اسمها من هنا ورايح اللحوم النظيفة. وقال لك بقى عشان دي لحوم نظيفة يعني أقل في التلوث من اللحوم التقليدية بحوالي من 87 ل 95%. ومش بس كده، طلع بحث
صادر من الجود فود انستيتيوت او معهد الغذاء الجيد، وده معهد في واشنطن. قالك ان استزراع بعض الخلايا الجذعية من بعض الحيوانات سواء كان ابقار او فراخ سيان يعني في حجم البيضة يساوي ملايين الكيلوغرامات من اي حيوان مربى او يعني داجن او بيتربى في اي حظيرة او مزرعة. يعني شبهوها لو مثلا نتكلم عن الفراخ بحوالي الحجم البيضة من الخلايا المستزرعة دي تساوي 20,000 فرخة. وبالنسبة لموارد الطاقة مش هنتكلف خالص في حالة اللحوم النظيفة أو الصناعية، يعني تكاليف طاقة أقل، وكمان مفيش أي هادر من جسم الحيوان لأن أصلا مفيش حيوان. وهاتك أبحاث بقى تدعم وتؤيد هذه اللحوم العجيبة النظيفة الصحية من وجهة نظرهم. قالك إن اللحوم التقليدية أو الطبيعية بتعمل على زيادة المخاطر على صحة الإنسان، ضغط دم، قلب، تصلب الشرايين، الخ الخ الخ، عكس اللحوم النظيفة. كل الأنسجة اللي فيها لحوم خالية من الدهون، خالية من أي أمصال أو أي هرمونات، بمعنى أصح ما فيهاش أي حاجة، كلها حاجة طبيعية أورجانيك 100%. طب خلصنا كده يعني يا عم هشام؟ أبدا أبدا. ده الفريق الأول اللي بيؤيد الفكرة. خش بقى على الفريق التاني اللي ضد الفكرة تفصيلا وإجمالا. أما الفريق التاني كان برضو عنده أسبابه الجوهرية اللي من وجهة نظره لازم نرفض الفكرة دي سواء على المستقبل القريب أو على المستقبل البعيد. أول حاجة التكلفة العالية. قالك والله الفكرة مش بطالة بس لسه في بدايتها خالص ومكلفة جدا وصعب تتطبق بشكل تجاري. قالك عشان حتة الهمبرجر دي اللي قعدت فيها 2 تنتجها أو تصنعها هتكلفك وقت كتير، ومش بس وقت، ده كمان هتكلفك فلوس. كلفتهم وقتهم المعمل $300,000 لشريحة واحدة بس. فقالك لو قسنا ده بمزرعة أبقار طبيعية وأخدنا البقرة دي وذبحناها وقطعناها، فحتة الشريحة دي أو البرجر دي هتكلفك فقط $10. فمنين 300,000 ومنين $10؟ تاني سبب قالك أنها غير نظيفة. علماء البكتيريا أو علم البكتيريولوجي قالك إن ربنا سبحانه وتعالى حط في كل جسم حي مجموعة من الآليات والمضادات للبكتيريا بقى والفيروسات اللي هو الجهاز المناعي بمعنى أصح. أما اللحم المعملي اللي انتوا بتعملوه في المعامل أو المختبرات ده مفهوش أي جهاز مناعي، مفهوش أي آلية حماية للأنسجة دي من ما يسمى بالانفجار البكتيري. ثالث سبب تلوث البيئة. اعترض بعض علماء البيئة بيقولوا ان والله انت هتوفر من ناحية لكن هتبوظ ناحية تانية. هتوفر في اللحوم، هتدينا لحوم كتيرة لكن هتكلف معامل اكتر عشان تنتج لحوم اكتر، يعني عايز طاقة اكتر، يعني هتنتج غازات دفيئة اكتر بكل الوانها واشكالها. سيب بقى ده كله، خش كمان على السبب الجاي ده. قالك الطعم. المزارعين والاكيلة اخدوا بالهم من حاجة مهمة جدا. قالك الطعم. قالك ده الحيوان لو بتديله علف جودته عالية او جودته قليلة او متوسطة او اكلته من ارض الارض، طعم اللحمة بعد الذبح او بعد السوى طعمها بيختلف، وكل ستات البيوت عارفة كده. ما بال بقى انت بتعمل حيوان او بتعمل حتة من الحيوان مخلقة، فاللحمة دي اكيد هيبقى طعمها زي البلاستيك، لا ليها لا طعم ولا ريحة ولا لون. اصحاب الصناعات الفرعية اعترضوا اعتراض شديد. قالك انتوا كده بقى هتيجوا على بخسارة، يعني انت معناها لو انت جبت خرفان وعايز تعملهم في المعمل كده احنا لا هيجيلنا بقى فروة خروف ولا قرون الخروف ولا العظم بتاع الخروف ولا مش عارف ايه. فده معناه ان في صناعات كتيرة هتندثر بشكل تام لو الموضوع ده انتشر واعتمد من كل الدول في العالم. ضيف على كل الاسباب اللي قلناها دي سبب مهم جدا. قال لك خلي بالك احنا هنتغاضى عن كل اللي احنا قلناه ورا ده، لكن في حاجة مهمة جدا، ان البيئة اللي بتصنع فيها اللحم المخلق ده او اللحم المصنع او المستزرع ده بنتعامل فيه بنسبة كبيرة بأدوات بلاستيكية او بنسميه اللي هي الديسبوزبل تولز بقى، تمام؟ فالبلاستيك ده مع الوقت ومع الاستخدام ومع كتر الشغل بينزل نسب منه هتبقى اكثر سمية مع الوقت. بتنزل فين؟ في اللحمة اللي طالعالك، لان اصلا احنا يعني مادين مع الخلايا من وهي خلايا لحد ما تبقى لحمة، فتبقى الخلايا متشبعة تشبع تام بالسموم اللي نازلة من البلاستيك. طب ده معناه ايه؟ معناه ان يبقى في اورام وسرطانات على المستوى القريب والبعيد. سيبك بقى، انت لو توفرت في يوم من الايام فكرة اللحم الصناعي
واللحم التقليدي او اللحم اللي هو الرباني بتاعنا اللي هو بيجي من البقر والفراخ وكده، هل انت في الغلا اللي احنا فيه ده هل هتقدر تختار اللحم الصناعي ولا لا؟ ما تنسوش تعملوا لايك للحلقة وسبسكرايب في القناة، ونتقابل ان شاء الله الرحمن في حلقة جديدة.